يهود الدونمة هم جماعة من اليهود أظهروا الإسلام وأبطنوا اليهودية للكيد للمسلمين. سكنوا منطقة الغرب من آسيا الصغرى وأسهموا في تقويض الدولة العثمانية وإلغاء الخلافة عن طريق انقلاب جماعة الاتحاد والترقي، وما زالوا إلى الآن يكيد للإسلام. لهم براعة في مجالات الاقتصاد والثقافة والإعلام، لأنها هي وسائل السيطرة على المجتمعات. أسسها سباتا يوزيفي وهو يهودي أسباني الأصل، تركي المولد والنشأة. في سنة 1648 أعلن أنه مسيح بني إسرائيل ومخلصهم الموعود، واسمه الحقيقي مردخي زيفي، وعرف بين الأتراك باسم قرامنشتا. استفحل خطر سباتي فاعتقلته السلطات العثمانية وناقشه العلماء في ادعاءاته، ولما عرف أنه تقرر قتله أظهر رغبته في الإسلام وتسمى باسم محمد أفندي. واصل دعوته الهدامة من موقعه الجديد كمسلم وكرئيس للحجاب، وأمر اتباعه بأن يظهروا الإسلام ويبقوا على يهوديتهم في الباطن. طلبوا من الدولة السماح له بالدعوة في صفوف اليهود، فسمحت له بذلك، فعمل بكل خبث واستفاد من هذه الفرصة العظيمة للنيل من الإسلام. اتضح للحكومة بعد أكثر من 10 سنوات أن إسلام سباتي كان خدعة، فنفته إلى ألبانيا ومات بها. أطلق الأتراك على أتباع هذا المذهب الدونمة، وهي مشتقة من المصدر التركي دونمك، بمعنى العودة والرجوع. من أبرز رموز الدونمة إبراهام ناطحان، وهو يهودي أصبح رسول سباتي إلى الناس. جوزيف بيلوسوف، وهو خليفة سباتي ووالد زوجته الثانية، وكان يتحرك باسم عبد الغفور أفندي. مصطفى جلبي رئيس فرقة قاش، وهي من ضمن 3 فرق تفرعت عن الدونمة، وهم اليعاقبة والقاقاشية والقاباتجية. ليس لهم مؤلفات مطبوعة ومتداولة، ولكن لهم نشرات سرية كثيرة يتداولونها فيما بينهم. يعتقدون أن سباتي هو مسيح إسرائيل المخلص لليهود. يقولون إن الجسم القديم لسباتي صعد إلى السماء، فعاد بأمر الله في شكل ملاك يلبس الجلباب والعمامة ليكمل رسالته. يظهرون الإسلام ويبطنون اليهودية الماكرة الحاقدة على المسلمين. لا يصومون ولا يصلون ولا يغتسلون من الجنابة، وقد يظهرون بعض الشعائر الإسلامية في بعض المناسبات كالأعياد، إيهاما وخداعا. يحرمون مناكحة المسلمين، ولا يستطيع الفرد منهم التعرف على حياة الطائفة وأفكارها إلا بعد الزواج. لهم أعياد كثيرة تزيد على 20، منها الاحتفال بإطفاء الأنوار وارتكاب الفواحش، ويعتقدون أن مواليد تلك الليلة مباركون، ويكتسبون نوعا من القدسية بين أفراد الدونمة. لهم زي خاص بهم، فالنساء ينتعلن الأحذية الصفراء والرجال يضعون قبعات صوفية بيضاء مع لفها بعمامة خضراء. يحرمون المبادرة بالتحية لغيرهم، ويهاجمون حجاب المرأة، ويدعون إلى السفور والتحلل من القيم، ويدعون إلى التعليم المختلط ليفسدوا على الأمة شبابها. لهم علاقة وطيدة بالماسونية، وكان كبار الدونمة من كبار الماسونيين. يعملون ضمن مخططات الصهيونية العالمية، ويمتلكون ويديرون أكثر الجرائد التركية انتشاراً، مثل جريدة حريت ومجلة حياة ومجلة التاريخ وجريدة ميليت وجريدة جمهوريت، وكلها تحمل اتجاهات يسارية ولها تأثير واضح على الرأي العام التركي، وغالبيتهم العظمى توجد الآن في تركيا. ما يزالون إلى الآن يملكون في تركيا وسائل السيطرة على الإعلام والاقتصاد، ولهم مناصب حساسة جدا في الحكومة. كانوا وراء تكوين جماعة الاتحاد والترقي التي كانت جل أعضائها منهم، وكما ساهموا من موقعهم هذا في علمنة تركيا المسلمة، وسخروا كثيرا من شباب المسلمين المخدوعين لخدمة أغراضهم التدميرية. ويتضح مما سبق أن الدونمة طائفة من اليهود ادعت الإسلام، وكانوا يتحينون الفرص للانتقام من الإسلام،
وإفساد الحياة الاجتماعية الإسلامية والهجوم على شعائر الإسلام. ويكفي أنهم أداروا الجزء الأعظم من انقلاب تركيا الذي أسقط السلطان عبد الحميد الثاني.